شلونك شباب؟ اليوم وياكم طه واحمد. شباب، اليوم الفيديو ان شاء الله حنروح للجيم، اسوي لكم روتين يومي. حنروح للجيم ومن بعد ما جيم اشوفكم شنو راح اسوي. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وخليكم الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. وصلنا للجيم، راح اطب لي جوا واشوفكم جوا بالجيم. طبعا اصعد فوق، نحمل فوق جوا من فوق. شباب، هسه دا اتمرن وراح اسولف لكم شويه، انصحكم. اول شيء انا طلعت عفاء، الحمد لله والشكر، ومن بعد ما طلعت عفاء دخلت الجيم، فشويه يصعد لك اشتاف صدر. فانصح شكو واحد طلع عفاء نجح خليه يدخل جيم، يروح يلعب طوبه، لا تظل بالبيت احسن لك. هسه احمد هم الحمد لله والشكر نجح، هم دخلنا سويه انا وياه للجيم. احمد، شو توجه لك كلمه؟ والله اضخم ضعيف، ضخم. حلوه الرياضه ترى. حلوه الرياضه، هو شوي ضعيف، هم شوي عضله شيء وتفيد هماتين. وانتم لا تنسون اللايك والاشتراك، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. هاي بالطابق الثاني، هاي الاجهزه مال الرجل اكثر شيء. هاي مال الدرج؟ قال لك هاي مال الدرج؟ ايه. اذا عجبكم الفيديو قوم اصور لكم يوميا مثلا على الجيم او كل اسبوع فيديو على الجيم، ما تنسون اللايك. احمد يلا علي. احمد درج تمرين، اتمرنه وارجع لكم اصور لكم لقطات. لا لا احمد. طبعا شباب، هنا عندي 4 7. امشي نزول على كيف. قبل اول راوند وراه جاي. طبعا شباب، راح اكمل وارجع. انا نزعت البدي وقعدت بالكيمونة، انا احسن وحارة. طبعا شباب، قلت لكم اذا يعجبكم بس كتبوا لي بالتعاليق وهاي، وان شاء الله انشر لكم هواي. هناك عندي تمرين فتح دمبلز مستوي، انا بصور لكم عدة واحدة واكمل وارجع لكم. طبعا شباب، بس عندي دمبلز مستوي. 4 في 7. بعد بس 2. كملت من هذا التمرين، هروح اشوف احمد. يلا احمد. بعدك ايش قد؟ زين؟ صورك يستاهل شوي، بس انا عم تمرين جاي نفس مال احمد. هسه احمد عافية. ارجع بعد للصدر، دمبلز مستوي. يلا اتمرن انا في مال احمد، اتمرن. هذا التمرين الجاي. التمرين مالته، وانا عندي هنا تمرين رسخ ساعد او الرسخ ساعد. كتبت لكم الموبايل مكان وصور لكم. 4 في 8 يعني. شباب، بعد لي ثلاثة بهذا التمرين، واي تمرين غلط او حركة غلط او هاي اكتبوا لي بالتعليق عمود اصحح تماريني. لا تنسوا ال like والاشتراك، عدتها اكثر من مرة، لا تنسون ال like والاشتراك. وان شاء الله لو اقطع الفيديو لهنا، لو صار لكم همتين اروح بيت جدي، همتين يجوز زين جدي عمود تشوفون شلون الزيان. وخليكم ويا الفيديو. كملت هذا التمرين، راح اشوف احمد. شوف احمد بعد ايش قد واجواء القاعة. خلينا نشوفها هسه قناتنا حصريا. يلا يا احمد يتمرن، يلا بعد ايش قد، يلا يلا يلا، يستحي، يلا يلا، واحدة واحدة، خلي يشوفون التمرين. يلا حبيبي، يلا اسده، يا سلام، يلا. عاشت ايدك احمد. كملنا، احمد قال على اخر تمرين، راح اروح البيت جدي. بس انا رجعت من الجيم، رحت للبيت ورحت للمحل، جبت معدات مال الحلاقة، راح زين جدي وارجع لكم مثلا اشوفكم النتيجة، ان شاء الله يعجبكم. تم جدي، راح ازينه، هاي صورة، هذا جدي هنا جبتها عند زين جدو. وين لولو؟ يا جدو، يا مجود. وين بيوت؟ عندي جدو امي. زين، تريد ولا ما تريد؟ بس عدلني يصير. ايه. تمام؟ تمام. ها شباب، هو راد بنمر عالية، ما راد تدريج من الصفر، راد هذا يظل مستوى نمرة 6، وفتحة نمرة 8، وحددت له واسوي له لحية وشوارب واكمله، ومن اكمله هذا صار لكم. الكليتش ترايد ما تحلى ويا لما صار جاي زين جدي، حاطه بالطرمة، حاط هاي قبال المراية. طبعا. وهذني ادواته. طبعا هسه هاي طه جاي زين جدي. لا، نشيل الشعر الزايد مال الشوارب. طبعا جدو صاير يتعب، فما يجي للمحل، احنا نجي للبيت. يتدلل جدو. جا كان بالجيم وهسه اجى وجينا البيت جدي حتى نسوي لهم كليتشة العيد ما تحلى إلا ويا لمة، وجاي نسويها وهسه جاي زين جدي. بعدين هسه من يخلص راح نشوفكم النهاية، ويلا. طبعا النهاية أنا جاي أتعلم شلون أطق البيضة، فلا تحجون علي. جود، وطبعا ورانا التلفزيون، فإذا تشوفوه هسه راح نحط للبيضة السمسم، وبهاي نخلطها، بعدين نمسح الكليتشة، اي نمسح الكليتشة. هسه هاي السمسم شلون نحطه؟ شيلي بإيدك وحطي. هاي هيك. اي عافية. حتى بعدين من نحط على الكليتشة، الكليتشة يصير عليها سمسم. هاي سمسم وشكر، جود حط وياي. شيلي ولك. اي كافي. لا خلي. خلطي. هاي صار. لا، خلطي اقوى. حطي بعد. كافي سمسم. دقيقة. كافي سمسم ليان. دقيقة قليل. طبعا بدأ يخلص. بقوا هنا هذا من كده. يعني جدو طلع واحد عراق. واحد عراق. جدو يقول طلعت واحد عراق. هسه كملت يا شباب، شنو رايكم؟ كتبوا لنا اياه بالتعليق. شباب من هنا وعنكم على تهديد اللحية. هاي جدو من قدام. هاي هي جدو. هسه كملت جدو طب سباح، وهذا الزيان. عاشت ايديك طه، طه سوف يصبح حلاق المستقبل. الله يوديك جدو. ان شاء الله. ان شاء الله. شنو رايكم بيه؟ كتبوا لنا بالتعليق. شباب، هاي كيكة العيد البيت جدي سويناها. عاشتي العيد سوتها. وهسه هنا يبين الطعم شقد طيب. اقطع حبيبيتي هنا مو تزرع بعد، حتى القواري ما عرفت هنا مزارعة بيهن. لا تنسون like واشتراك و bye.